خل شوف هاي حكام الشيعة. مستشفى الزهراء، مستشفى الزهراء انطفى الكهرباء بها صار فوق النص ساعة. وين الاسلام؟ وين يقولون احنا شيعة؟ هاك مستشفى مال اطفال، هاي مستشفى مال اطفال عمي، مستشفى مال اطفال، هاي مستشفى اطفال عمي. شوفوا كهرباء ما بيها، كهرباء ما بيها عمي. الله يطيح حظكم وحظ بفاتكم. هو هذا العراق.